السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الأوريو المقلي. صراحة ما كنت متوقعة يطلع طيب هالقد. كتير طريقته سهلة، يعني بدقايق وبيكون جاهز عندكم، وكأنكم عملتوا دونات بالأوريو. يعني كتير بتطلع العجينة طرية أول ما تطلع من القلي، بتطلع خفيفة وطرية، وطعمة الأوريو من جوا كمان بيكون دايب. وصفة كتير ناجحة وعن جد كتير سهلة ودغري بتخلص معنا. إذا عبالكن حلا يخلص معكم بدقايق ويعملكن كمية كبيرة بطريقة كتير سهلة، ما عليكن إلا تحضروا هيدا الفيديو وتشوفوا الوصفة. لتحضير تغليفة الأوريو بيلزم لنا كوب حليب سائل بحرارة الغرفة، ملعقتين ونص كبار من السكر، شوية سكر فانيليا، وبيضة بحرارة الغرفة. نخلطهم مع بعضهم حتى يمتزجوا بشكل كامل. مجرد ما ينخلطوا بدنا نضيف عليهم كوب ونصف من الطحين لازم يكون منخول على جنب. منضيفه على دفعتين مع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، كمان بننخلها مع الطحين وبنخلطهم منيح، وبنرجع منضيف الدفعة التانية. نحن هون فعليا عم نعمل خليط بانكيك حنغلف فيه الأوريو، فانتو إذا ما بدكم تعملوه بالبيت ومتوفر عندكم خليط جاهز فيكم تستعملوه وتكملوا بالوصفة طبيعي، وبتمشوا على التعليمات اللي موجودة على العلبة عندكم. حأنقله على وعاء أصغر حتى أقدر نزل فيه قطع الأوريو بشكل أريح. لازم القوام مثل ما شفتوا يكون عنا قوام تقيل مش رخو حتى نقدر نغلف فيه القطع بشكل منيح. هلأ كرمال الأوريو عندي هون 5 أكياس من الأوريو، كل كيس بقلبه 4 قطع. طبعا فيكن تستعملوا أي نوع غير الأوريو إذا ما متوفر عندكم، في كتير بدائل لألو بتشبهوا بالطعمة وبالشكل. نتأكد إنه نحركه منيح قبل ما نبلش شغل فيه كرمال يرجع يمتزج كل شي مع بعضه. ومنبلش هلأ ننزل فيه قطع الأوريو، مننزلها حتى تتغلف بشكل منيح، وبعدين منشيلها ومننزلها بالزيت. دغري الزيت لازم يكون كتير حامي حتى ينزل فيه القطع ودغري يمسكوا على بعضهم، وما يروح الخليط يمين وشمال وتطلع عنا قطعة متماسكة وشكلها حلو. تطلع مثل الدونات، خاصة أول ما نرفعها من الزيت وتكون سخنة بيكون الأوريو من جوا دايب، بتكون العجينة من برا كتير طرية. نتركن على أول وش حتى ياخدوا لون ذهبي، ونقلبن على الوجه التاني، وبس يتحمروا منيح وياخدوا لون ذهبي بنرفعن ونحطن على ورق لامتصاص الزيت. منكمل على كل الكمية حتى نخلص كل قطع الأوريو اللي عنا، أو حتى يخلص خليط البانكيك. منقدمهم مباشرة هن وسخنين، وكتير بيطلع حلو شكلهم بس ننخل عليهم سكر بودرة من فوق أو سكر ناعم، بيطلع كتير حلو، بيعطي كمان طعمة طيبة. والنقطة المهمة اللي لازم نعرفها انه الاوريو المقلي اطيب الشي اول ما يطلع ودغري يكون ساخن والعجينة طرية والاوريو دايب من جوا. بس يمرق عليه شوية وقت ويبرد بيتغير شوي قوامه، فبنصحكم انكم تقدموه مباشرة هو ساخن، بيكون طعمه كتير لذيذ. في حال ضل عندكم شوي وعبالكم ترجعوا تاكلوهم، فيكم تسخنوهم على المقلاية افضل من انه يكونوا باردين بحرارة الغرفة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. بنصحكم تجربوا هالحلا السريع وتعطوني رأيكم فيه. صحتين وهنا.